وضع الله تعالى في الكون نوعين من الآيات الدالة على صدق الإسلام كوحدانيته ويوم القيامة. إحداهما موجودة في تعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. عند تأملها بعقل منفتح وموضوعي تدل هذه الآيات بوضوح على صدق الإسلام. أما الآيات الأخرى فقد وضعت في الخليقة. من تأمل في مخلوقات الكون المختلفة بعقل منفتح وموضوعي سيدرك صدق الإسلام. سورة آل عمران الآية 190: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لله. عندما يتأمل المرء خلق السماوات والأرض وما لا يحصى من الأنظمة المتوازنة تماماً، يتضح له أن هناك واحداً فقط هو الذي خلق الكون ويديمه. على سبيل المثال، بعد الشمس التام عن الأرض دليل واضح، فالأرض لا تكون صالحة للسكن إذا كانت الشمس أقرب أو أبعد قليلاً منها. وبالمثل، خلقت الأرض بطريقة تهيئ جواً متوازناً ونقياً يسمح للحياة بالازدهار عليها. سورة آل عمران الآية 190: واختلاف الليل والنهار آيات. إن إتقان أوقات الليل والنهار وتفاوت أطوالهما على مدار العام يمكن الناس من الاستفادة القصوى منهما. فلو طالت الأيام لتعب الناس من طول ساعات العمل، ولو طالت الليالي لما توافر لهم الوقت الكافي لكسب رزقهم وسائر الأمور المفيدة كالمعرفة، ولو قصرت الليالي لما استطاعوا الراحة الكافية لنيل الصحة المثلى. كما أن تغير طول الليل والنهار سيؤثر على المحاصيل، مما سيؤثر سلباً على رزق الناس والحيوانات. إن كون الليل والنهار وغيرهما من الأنظمة الكونية المتوازنة تعمل بانسجام تام دليل واضح على وحدانية الله تعالى، إذ إن تعدد الآلهة قد يبتغي أموراً مختلفة مما يؤدي إلى فوضى في الكون. سورة الأنبياء الآية 22: ولو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. سورة البقرة الآية 164: والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء. عندما نلاحظ دورة الماء المتوازنة تماماً، فإننا نشير بوضوح إلى وجود خالق. يتبخر ماء البحر ثم يرتفع ثم يتكثف منتجاً أمطاراً حمضية تتساقط على الجبال. تعادل هذه الجبال الأمطار الحمضية ليستفيد منها الناس والحيوانات. لو حدث أي تغيير في هذا النظام المتوازن تماماً لكانت كارثة على الناس والحيوانات على الأرض. يمنع الملح في البحر الكائنات الميتة من تلويثه. لو سمح للمحيط بالتلوث لما كانت الحياة البحرية ممكنة، ولطغت شوائب المحيطات على الحياة على اليابسة أيضاً. خلقت مياه المحيطات والبحار بطريقة تسمح للحياة البحرية بالازدهار فيها، بينما تبحر السفن الثقيلة فوقها. لو اختلف تركيب الماء قليلاً لحدث خلل، مما يؤدي إما إلى ازدهار الحياة البحرية داخل الماء أو إلى السماح للسفن بالإبحار فوقه، ولكنهما لم يكونا ممكنين في الوقت نفسه. حتى يومنا هذا لا يزال النقل البحري هو الوسيلة الأكثر شيوعاً لنقل البضائع حول العالم، وهذا التوازن المثالي ضروري للحياة على الأرض. سورة البقرة الآية 164: وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. إن إنكار إمكانية بعث البشر يوم القيامة ادعاء غريب، في حين أن أمثلة البعث كثيرة على مر الأيام والشهور والسنين. فالله تعالى على سبيل المثال يحيي أرضاً قاحلة ويخرج بذرة ميتة حية ليرزق الخلق. وبالمثل فإن الله تعالى قادر، بل سيحيي بذرة ميتة تدعى الإنسان مدفونة في الأرض كالبذرة الميتة التي تنبت. ويظهر تعاقب الفصول البعث جلياً. فمثلاً في الشتاء تموت أوراق الأشجار وتتساقط فتبدو هامدة، أما في غيره من الفصول فتنمو أوراقها من جديد فتبدو الشجرة نابضة بالحياة. كما يذكر تعاقب الليل والنهار الناس بدورة الحياة والموت. ففي الليل يظلم كل شيء ويسكن، وهو بالتالي مؤشر على الموت. أما بداية النهار فهي عندما يشرق كل شيء،
ويمتلئ العالم بالحياة والنشاط، وهو بالتالي مؤشر على الحياة. دورة النوم واليقظة لجميع المخلوقات مثال آخر على البعث. النوم شقيق الموت، إذ تقطع حواس النائم، ثم يعيد الله تعالى روح النائم إليه إذا كان مقدرا له البقاء فيحييه من جديد. سورة الزمر الآية 42. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وبالتأمل في هذه الأمثلة وغيرها يتبين لنا بوضوح إمكانية البعث الأخير يوم القيامة. سورة البقرة الآية 164. وبث فيها من كل دبة. التطور شكل من أشكال الطفرة، وهو بطبيعته غير كامل، ولكن عندما نلاحظ الأنواع العديدة نجد أنها خلقت بطريقة متوازنة تماماً لتزدهر في بيئتها. على سبيل المثال، صمموا الجمل ليتحمل درجات الحرارة العالية ويعيش فترات طويلة دون الحاجة إلى شرب الماء. إنه مصمم تماماً لحياة الصحراء. سورة الغاشية الآية 17. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ صممت الماعز بطريقة مثالية بحيث تفصل الشوائب داخل جسمها تماماً عن الحليب الذي تنتجه. أي اختلاط بينهما سيجعل الحليب غير صالح للشرب. سورة النحل الآية 66. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. لكل نوع عمر محدد يمنع نوعا واحدا من التغلب على الأنواع الأخرى. على سبيل المثال، عمر الذباب قصير جدا من 3 إلى 4 أسابيع، ويضع ما يصل إلى 500 بيضة. لو كان عمره أطول لأصبح عدد الذباب غير متناسب، مما جعله يتفوق على جميع الأنواع الأخرى في هذا العالم. بينما المخلوقات الأخرى ذات العمر الطويل جدا لديها القدرة على إنجاب عدد قليل من الصغار، وهذا يسمح باعتدال أعدادها. كل هذا لا يمكن أن يكون مصادفة، ولا يمكن لعملية التطور تفسيره. سورة البقرة الآية 164. وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض. الرياح ضرورية لتلقيح النباتات، مما يسمح بتكاثر المحاصيل والنباتات والأشجار. في العصور القديمة كانت الرياح ضرورية للسفر البحري، الذي لا يزال حتى يومنا هذا الوسيلة الرئيسية لنقل البضائع عبر العالم. الرياح ضرورية لنقل السحب الممطرة إلى مواقع محددة لتوفير الماء للخليقة، وهو أمر لا غنى عنها. يلاحظ وجود نظام متوازن تماما للرياح داخل الأرض، حيث يؤدي نقص الرياح إلى فوضى في الخليقة، كما تؤدي زيادة الرياح إلى فوضى في الخليقة. وبالمثل فإن المطر متوازن تماما أيضا، حيث يؤدي نقص المطر إلى الجفاف والمجاعة، بينما يؤدي غزارة المطر إلى فيضانات عارمة. سورة المؤمنون الآية 18. ولقد أنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. هذا النظام المتوازن تماما لا يمكن أن يكون عشوائيا، ويظهر بوضوح يد الخالق. سورة آل عمران الآيات من 190 إلى 191. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. أهل الفهم هم من يسعون إلى تقدير وفهم أصلهم وغايتهم في هذه الدنيا. هذا التفكير يقود المرء حتما إلى تذكر خالقه الله تعالى، فخلقه ليس حدثا عبثيا. علاوة على ذلك، فإن من يؤمن بالله تعالى إيمانا صحيحا يذكره دائما طوال يومه، ويذكره في نواياه، إذ لا يعمل إلا لمرضاته، فلا يطلب من الناس شكرا ولا جزاء. يذكر الله تعالى في أقواله بالقول الطيب أو الصمت، كما أمر بذلك الإسلام، كما في حديث صحيح مسلم رقم 176. يذكر الله تعالى في أعماله مستغلا نعمه التي أنعم بها عليه على الوجه الصحيح. من يذكر الله تعالى بهذه الطريقة ينال راحة البال من خلال توازنه النفسي والبدني،
ومن خلال حسن توزيع كل شيء وكل شخص في حياته. سورة الرعد الآية 28. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. كلما ذكر الله تعالى ازداد تأمله في خلق الكون. من تأمل هذه الأنظمة المتوازنة تماما لا يستطيع منطقيا أن ينكر وجود خالق واحد قادر على كل شيء. علاوة على ذلك، عندما يراقب المرء هذه الأنظمة المتوازنة تماما وغيرها من خلق السماوات والأرض، يلاحظ شيئا رئيسيا غير متوازن، ألا وهو أفعال الناس. فلا ينال المحسن جزاءه كاملا في هذه الدنيا، ولا ينال المسيء عقابه كاملا حتى لو عوقب من قبل حكومة. ومن المنطقي أن نفهم أن الخالق الواحد الله تعالى الذي يوازن جميع الأنظمة الأخرى في هذا الكون سيوازن يوما ما أيضا أفعال الناس، وهو الخلل الرئيسي في هذا العالم. ولكي تتم هذه الموازنة يجب أن تنتهي أفعال الناس أولا. هذا هو يوم القيامة، حيث تحاسب أفعال الناس وتوازن إلى الأبد. سورة آل عمران الآية 191. وتفكر في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. لكن من عزم على استخدام النعم التي وهبت له وفقا لرغباته الخاصة، وعاش وفقا لقواعد سلوكية تناسب رغباته أو رغبات الآخرين، لن يقدر ولن يتأثر بالعلامات الكونية التي تشير بوضوح إلى وحدانية الله تعالى وأهمية طاعته بإخلاص ويوم القيامة المحتوم. وبالتالي سيسيء هذا الشخص استخدام النعم التي وهبت له، ونتيجة لذلك سيصاب بحالة نفسية وجسدية غير متوازنة، وسيسيء تقدير كل شيء وكل شخص في حياته. وبالتالي سيمنعه موقفه من تحقيق راحة البال في هذه الدنيا، وبدلا من ذلك سيعيش حياة بائسة وكئيبة في هذه الدنيا حتى لو كان يتمتع بالرفاهية الدنيوية. سورة التوبة الآية 82. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. وسورة طه الآيات من 124 إلى 126. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. إذا أصروا على سوء استغلال النعم التي أنعم الله عليهم بها فلن يستعدوا جيدا لمحاسبتهم يوم القيامة، ولذلك سيكون عقابهم في الآخرة أشد وأهون من عقابهم في الدنيا، ولن ينجو منهم شيء. سورة آل عمران الآية 192. ربنا إنه من تدخله النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. لذا يجب على الإنسان من أجل نفسه أن يستجيب لنداء الله تعالى في الدنيا ليحصل على الطمأنينة في الدنيا والآخرة قبل فوات الأوان. سورة آل عمران الآية 193. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. من استجاب لله تعالى استغل نعمه كما وردت في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فاطمأن قلبه وغفر الله له ذنوبه. سورة آل عمران الآية 193. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. لا يطلب الله تعالى من الناس الكمال، بل يتوقع منهم السعي لطاعته باستخدام النعم التي أنعم بها عليهم على الوجه الصحيح كما هو مبين في التعاليم الإسلامية، ثم التوبة الصادقة وإصلاح سلوكهم كلما وقعوا في معصية. التوبة الصادقة تتضمن الشعور بالذنب وطلب مغفرة الله تعالى وكل من ظلم، ما دام ذلك لن يؤدي إلى مزيد من المتاعب. يجب على المرء أن يعاهد نفسه بصدق على عدم ارتكاب نفس المعصية أو ما شابهها مرة أخرى، وأن يرد أي حقوق أنتهكت تجاه الله تعالى والناس. وكما هو مبين في الآية 193: فإن من عاش على هذا النحو عاش مسلما طائعا، ومن عاش مسلما طائعا مات مسلما طائعا، ومن مات مسلما طائعا سيبعث مسلما طائعا. وقد دل على ذلك حديث في صحيح مسلم رقم 7232، سورة آل عمران الآية 193. وتوفنا مع الأبرار.
سيوفي الله تعالى وعده بأن يعطي هذا المسلم المطيع راحة البال والبدن في الآخرة كما وهبها له في الدنيا، وسيغفر له ذنوبه فيحميه من الخزي والعقاب في الآخرة. سورة آل عمران الآية 194. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أما من لم يطع الله تعالى طاعة عملية بل أساء استخدام النعم التي وهبت له، فلن يحيا حياة كحياة المسلم المطيع، ولذلك لن يموت مسلما مطيعا ولن يبعث يوم القيامة مسلما مطيعا، بل إن هذا الشخص في خطر عظيم من مغادرة هذه الدنيا دون إيمانه. من الضروري أن نفهم أن الإيمان كالنبتة التي يجب تغذيتها بالطاعات لتزدهر وتعيش، وكما أن النبتة التي لا تتغذ كضوء الشمس تموت، فكذلك قد يموت إيمان من لم يغذها بالطاعات، وهذه أعظم خسارة. يجب على المرء تجنب هذه النتيجة بالاستجابة العملية لله تعالى في هذه الدنيا بطاعته خالصة، وهذا يستلزم استخدام النعم الممنوحة على الوجه الصحيح كما هو مبين في التعاليم الإسلامية. هذا يضمن له حالة نفسية وجسدية متوازنة، ويضع كل شيء وكل شخص في مكانه الصحيح في حياته، ويستعد جيدا للمساءلة يوم القيامة. وبالتالي يضمن هذا السلوك أن تكون نيته وقوله وعمله سببا في نفع الدنيا والآخرة. سورة آل عمران الآية 195. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم. من أساء استخدام النعم التي وهبت له سيضيع كل جهده في الدنيا حتى لو نال نجاحا دنيويا، لأن سلوكه سيمنعه من تحقيق حالة ذهنية وجسدية متوازنة، وسيفقده كل شيء وكل شخص في حياته. هذا سيمنعه من تحقيق راحة البال. من الضروري أن نفهم أن راحة البال تعطي كل شيء في الدنيا قيمة، كالشهرة والثروة والسلطة والأسرة والأصدقاء والمهنة، فبدون راحة البال لا قيمة حقيقية لهذه الأشياء. يتضح هذا عندما يلاحظ المرء من يملكون متاع الدنيا ولا يملكون راحة البال. سورة الكهف الآيتان من 103 إلى 104. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. بما أن الخير المذكور في الآية 195 لم يقيد، فإنه لا يترك للمسلمين أي عذر لعدم فعل الخير. راحة البال في الدنيا والآخرة لا ترتبط بكمية النعم الدنيوية التي ينالها الإنسان، بل بكيفية استغلالها سواء أكانت كثيرة أم قليلة. سورة آل عمران الآية 195. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. توضح هذه الآية أيضا أن النجاح وراحة البال والتفوق لا تكمن في معايير دنيوية كالجنس أو العرق أو المكانة الاجتماعية، فالإسلام يحكم على الناس بمعيار واحد: مدى إخلاصهم في طاعة الله تعالى، وهذا يعني استخدام النعم التي أنعم الله بها عليهم فيما يرضيه، كما هو مبين في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سورة الحجرات الآية 13. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. جميع معايير الحكم على مكانة الناس الأخرى كالجنس والعرق والطبقة الاجتماعية لا قيمة لها، ويجب على المسلمين تجاهلها، وإلا أدت إلى العنصرية والفرقة بين الأمة الإسلامية. ومن المهم التنويه إلى أنه بما أن النية خفية عن الناس، فلا يجوز للإنسان أن يحكم على غيره بالأفضلية بناء على أفعاله الظاهرة، ولذلك يجب عليه الامتناع عن الادعاء بمكانة الآخرين أو نفسه، فالله تعالى وحده يعلم نوايا الناس وأقوالهم وأفعالهم. سورة النجم الآية 32. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. لذا يجب على المرء أن يثبت على طاعة الله تعالى حتى لا تضيع نيته وأقواله وأعماله في الدنيا. سورة آل عمران الآية 195. فالذين هاجروا أو أخرجوا من ديارهم أو أوذوا في سبيلي وقاتلوا أو قتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الجزاء. عموما
من ثبت في كل حال شاكرا في الرخاء صابرا في الشدة نال راحة البال في الدنيا والآخرة وإن خفي ذلك. فالشكر في النية يكون بالعمل لمرضاة الله تعالى، والشكر في القول بالخير أو الصمت، والشكر في الفعل باستعمال النعم فيما يرضي الله تعالى كما بينه القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. والصبر أيضا يكون بتجنب الشكوى من القول أو الفعل، والثبات على طاعة الله تعالى معتقدا أنه لا يختار إلا ما هو خير له وإن خفي ذلك عليه. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فمن أحسن التصرف في كل حال حظي بعون الله تعالى ورحمته الدائمة مما يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. وقد ورد ذلك في حديث صحيح مسلم رقم 7500: ينبغي على المرء أن يسعى جاهدا لنيل إيمان قوي ليعينه على الثبات على طاعة الله تعالى في كل حال. ويتحقق هذا الإيمان القوي بتعلم الأدلة والبراهين الواضحة في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم والعمل بها، والتي توضح كيف أن إخلاص طاعة الله تعالى يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. ومن ناحية أخرى فإن من ظل جاهلا بتعاليم الإسلام سيضعف إيمانه وسيعصي الله تعالى بسهولة كلما تعارضت رغباته، إذ يغفل عن أن ترك الشهوات واتباع الله تعالى يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. لذلك يجب على المرء أن يكتسب اليقين بالإيمان من خلال تعلم العلم الشرعي والعمل به ليثبت على طاعة الله تعالى في جميع الأوقات. وهذا يتطلب استخدام النعم التي وهبها الله للإنسان على الوجه الصحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية، وهذا سيضمن لهم الحصول على راحة البال في كلا العالمين من خلال الحصول على حالة عقلية وجسدية متوازنة ووضع كل شخص وكل شيء في حياتهم بشكل صحيح. علاوة على ذلك، كلما قوي إيمان المرء زادت قدرته على تقدير الحكمة الكامنة وراء المصاعب التي يواجهها. على سبيل المثال، من يتمتع بإيمان قوي يدرك أن مواجهة المصاعب بالصبر تمحو صغائر الذنوب. وقد ورد هذا في حديث موجود في الإمام البخاري الأدب المفرد رقم 492: إن محو صغائر الذنوب بمواجهة المصاعب بالصبر خير بكثير من مواجهة الله تعالى بها يوم القيامة. بالإضافة إلى ذلك، يعلم الإيمان القوي المسلم أيضا أن جزءا من اختبار الحياة في هذه الدنيا هو أن الحكمة الكامنة وراء المصاعب التي يمر بها لن تكشف له من خلال المعرفة الإلهية الممنوحة للأنبياء عليهم السلام. سورة آل عمران الآية 195: فالذين هاجروا أو أخرجوا من ديارهم أو أوذوا في سبيلي وقاتلوا أو قتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الجزاء. من المهم أن نلاحظ أن مواجهة الصعوبات وسيلة يفرق بها الله تعالى بين من يؤمن به إيمانا حقيقيا ومن يدعي الإيمان به لفظيا. سورة آل عمران الآية 179: ما كان الله ليذرع المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. لذا يجب على المسلمين الثبات على طاعة الله تعالى في كل حال سواء في السراء أو الضراء. والواقع أن مواجهة الصعاب مع الثبات على طاعة الله تعالى هو المحك الحقيقي، فطاعة الله تعالى في السراء غالبا ما تكون أسهل. وهذه الطاعة تتضمن استخدام النعم الممنوحة على الوجه الصحيح كما هو مبين في التعاليم الإسلامية. سورة العنكبوت الآيتان من 2 إلى 3: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. ثم يحذر الله تعالى الناس من أن يغتروا بالمهلة التي يمنحهم إياها فهي محدودة. سورة آل عمران الآية 196: ولا يغرنك تقلب الكافرين في الأرض. لذا يجب على المرء أن ينتهز هذه المهلة بالتوبة الصادقة وإصلاح سلوكه قبل فوات الأوان. تتضمن التوبة الصادقة الشعور بالذنب وطلب مغفرة الله تعالى وكل من ظلم
ما دام ذلك لن يؤدي إلى مزيد من المتاعب. يجب على المرء أن يتعهد بصدق بعدم ارتكاب نفس الذنب أو ما شابهه مرة أخرى، وتعويض أي حقوق انتهكت تجاه الله تعالى والناس. ولكن إذا فشل المرء في الاستفادة من المهلة الممنوحة له، فلا ينبغي أن يخدعه الاعتقاد بأنه لن يحاسب على اختياراته لمجرد أن هذه المحاسبة لم تحدث فوراً. فالعقاب المتأخر ليس مثل عدم العقاب على الإطلاق. سورة آل عمران الآية 197. إن هو إلا متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. من يصر على معصية الله تعالى مسيء استخدام النعم التي وهبت له، فلا يغرره أن يظن بأنه سينال النجاح وراحة البال، فإن معصيته لن تؤدي إلا إلى حالة نفسية وجسدية غير متوازنة، وستسبب له سوء تقدير كل شيء وكل شخص في حياته، وستمنعه من الاستعداد الكافي للحساب يوم القيامة. ولذلك لن ينال راحة البال، بل سيعيش حياة مليئة بالبؤس والمتاعب والصعوبات، حتى وإن تمتع بالرفاهية الدنيوية. وتتجلى هذه النتيجة جلية عند ملاحظة من يسيء استخدام النعم التي وهبت له كالأغنياء والمشاهير. سورة آل عمران الآية 197. إن هو إلا متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. في نهاية المطاف، بما أن الخلق كله ملك لله تعالى وتحت سلطته وحكمه، فلا خيار للإنسان إلا الامتثال لأحكامه. وكما أن المرء سيواجه المتاعب إذا لم يلتزم بقواعد الحكومة المسؤولة عن بلد ما، فإنه سيواجه المتاعب في كلا العالمين إذا لم يلتزم بقواعد مالك الكون. قد يستطيع المرء مغادرة بلد ما إذا لم يرضى بقواعده، لكنه لن يستطيع الفرار إلى مكان لا تطبق فيه قواعد الله تعالى وحكمه. قد يستطيع المرء تغيير قواعد مجتمعه، لكنه لن يستطيع تغيير قواعد الله تعالى. وكما أن صاحب البيت يقرر قواعده حتى لو اعترض عليها الآخرون، كذلك الكون لله تعالى، وهو وحده من يقرر قواعده سواء رضي الناس بها أم كرهوها. لذا يجب على المرء الامتثال لهذه القواعد لمصلحته. من أدرك هذه الحقيقة امتثل لأحكام الله تعالى، وسعى في طاعته مستخدما النعم التي وهبه إياها على الوجه الذي يرضيه، كما هو مبين في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يمكن للإنسان إما أن يسعى لتعلم الحكمة الكامنة وراء أوامر الله تعالى ونواهيه حتى يفهم ما يفيده والمجتمع الأوسع وكيف يؤدي إلى راحة البال والبدن في الدنيا والآخرة، أو أن يعبد أهوائه ويرفض تعاليم الإسلام. ولكن من لم يمثل لأحكام الإسلام فعليه أن يعد نفسه لمواجهة عواقب اختياره في الدنيا والآخرة، ولن ينقذه أي اعتراض أو احتجاج أو شكوى. سورة الكهف الآية 29. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إن اعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها، وإن يستغيثوا يغثوا بماء كالمسخ يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرقدة. لذا يجب على المرء تجنب هذه النتيجة بطاعة الله تعالى بإخلاص، ليحصل على راحة البال في الدنيا والآخرة. وهذه الطاعة تتضمن استخدام النعم التي وهبت له على الوجه الصحيح كما هو مبين في التعاليم الإسلامية، وهذا يضمن له حالة نفسية وجسدية متوازنة، ويضع كل شيء وكل شخص في مكانه الصحيح في حياته، ويستعد جيدا للحساب يوم القيامة. وهذا السلوك يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة آل عمران الآية 198. ولكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله. من المهم ملاحظة أن تقوى الله تعالى تتضمن طاعته عمليا، وبالتالي تتضمن دعم الإقرار اللفظي بالإيمان بالأعمال. من الضروري إدراك أن الإيمان كالنبات الذي يجب تغذيته بالطاعات ليزدهر ويبق. وكما أن النبات الذي لا يحصل على الغذاء كضوء الشمس يموت، كذلك قد يموت إيمان الشخص الذي لا يغذيه بالطاعات، وهذه هي الخسارة الكبرى. لذا
يجب على المرء تجنب هذه النتيجة بدعم إقراره اللفظي بالإيمان بالاستخدام الصحيح للنعم التي أنعم بها عليه كما هو موضح في التعاليم الإسلامية. هذا هو البر ويؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة آل عمران الآية 198. وما عند الله خير للمتقين. ثم ذكر الله تعالى الصالحين من أهل الكتاب الذين أطاعوه قبل الإسلام واستمروا على طاعته بعده كعبد الله بن سلام رضي الله عنه. سورة آل عمران الآية 199. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليك وما أنزل إليهم. توضح هذه الآية أيضا أن أهل الكتاب لم يكونوا جميعا على نفس النهج، فكثير منهم أخلصوا لله تعالى في طاعته، وذلك باستغلال النعم التي وهبها الله للإنسان فيما يرضيه كما بينته التعاليم الإلهية. وهذا يدل على أهمية عدم الحكم على جماعة بأكملها بناء على أفعال بعض أفرادها، لأن ذلك غالبا ما يؤدي إلى التمييز كالعنصرية. سورة آل عمران الآية 199. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليك وما أنزل إليهم خاشعين لله. من مظاهر التواضع لله تعالى ضبط النفس وشهواتها والسعي في طاعته، مستخدما النعم التي أنعم الله بها عليه كما وردت في التعاليم الإلهية. أما المتكبر فلا يقدر على ذلك، إذ يظن أن حياته وكل نعمة يملكها هي نتيجة مباشرة لجهده وعقله، مع أن الله تعالى هو الذي أنعم عليه بكل نعمة. سورة الزمر الآية 49. فإذا أتيناه نعمة منا قال إنما أوتيتها على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. لذا ينبغي للإنسان أن يدرك ويتقبل أن كل نعمة يملكها هي من الله تعالى، فينبغي له استخدامها في طاعته. بل إن من يتحلى بهذه الصفة يرزق راحة البال في الدارين. إن التواضع يمنع أيضا من إساءة تفسير التعاليم الإلهية عمدا سعيا وراء مكاسب دنيوية. سورة آل عمران الآية 199. من أهل الكتاب من يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا. ما يناله المرء بمعصية الله تعالى قليل مقارنة براحة البال والتوفيق الذي كان سيناله لو أخلص في طاعته. بل إن ما يناله من أمور الدنيا بمعصية الله تعالى يصبح مصدر قلق وضيق له في الدنيا والآخرة، إذ لا يستطيع الفرار من تدبير الله تعالى وإن تمتع بنعيم الدنيا. سورة النجم الآية 43. وأنه هو الذي أضحك وأبكى. وسورة التوبة الآية 82. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. علاوة على ذلك، فإن من يعصي الله تعالى سيسيء استخدام النعم التي أنعم بها عليه لا محالة، وهذا يسبب له اضطرابا نفسيا وجسديا، ويفقده توازنه في كل شيء وكل شخص في حياته، ويمنعه من الاستعداد الجيد للحساب يوم القيامة. ونتيجة لذلك سيعيش حياة بائسة ومليئة بالتوتر والمتاعب، وسيكون عقابه في الآخرة أشد وطأة. سورة آل عمران الآية 199. من أهل الكتاب من يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا. للأسف يسيء بعض علماء المسلمين تفسير التعاليم الإسلامية عمدا لتتناسب مع مذهبهم، ويتجنبون عمدا مناقشة المعارف الإسلامية التي تتعارض مع مذهبهم. يتصرفون على هذا النحو خوفا من فقدان أتباعهم الذين يغدقون عليهم بالهدايا والهدات. وقد حذر من يفعل هذا من النار في حديث في سنن ابن ماجه رقم 253. علاوة على ذلك، يجب على المسلمين تجنب التقليد الأعمى للآخرين، والسعي بدلا من ذلك إلى تعلم التعاليم الإسلامية والعمل بها. هذا سيضمن ثباتهم على التعاليم الصحيحة للقرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، بدلا من أن يكونوا كالبهائم التي تتبع آراء الآخرين دون وعي. لهذا السبب ينتقد الإسلام بشدة التقليد الأعمى للآخرين، ولذلك يشجع المسلمين على تعلم التعاليم الإسلامية والعمل بها بفهم. سورة يوسف الآية 108 الفصل 12.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. من سعى لتعلم تعاليم الإسلام والعمل بها فإنه سيطيع الله تعالى طاعة صحيحة، وهذا يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة آل عمران الآية 199. أولئك لهم أجرهم عند ربهم. سواء اختار المرء طريق الطاعة التي تؤدي إلى راحة البال، أو اختار طريق معصية الله تعالى التي تؤدي إلى الشقاء في الدنيا والآخرة، فسوف يواجه عواقب نواياه وأقواله وأفعاله في الدنيا والآخرة. سورة آل عمران الآية 199. إن الله سريع الحساب. بعد أن أوضح الله تعالى الفرق بين الحق والباطل، دعا المسلمين إلى السعي الجد في سبيله لينالوا راحة البال. وعندما يدعو الله المؤمنين في القرآن الكريم، غالبا ما يكون دعوته مرتبطة بتحقيق إيمانهم اللفظي، وذلك لأن الإيمان اللفظي دون عمل لا قيمة له في الإسلام. فالأعمال هي الدليل والبراهين التي يجب على المرء الحصول عليها لنيل الثواب والرحمة في الدنيا والآخرة. وكما أن الشجرة المثمرة لا تنفع إلا بإثمارها، فكذلك الإيمان لا ينفع إلا بالأعمال الصالحة. سورة آل عمران الآية 200. يا أيها الذين آمنوا اصبروا. الصبر هو تجنب الشكوى من المصائب بفعل أو قول، والتمسك بطاعة الله تعالى في جميع البلاءات. وتقتضي هذه الطاعة استخدام النعم فيما يرضيه، كما بينه القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وأصل الصبر هو تعلم العلم الشرعي والعمل به، فكلما تعلم الإنسان وعمل به ازداد فهمه أن ما يختاره الله تعالى هو خير للجميع، حتى وإن خفي عليه ذلك، إذ إن للمصاعب التي يواجهها حكمة خفية. ومن الأمثلة على ذلك قصة النبي يوسف عليه السلام الذي فصل عن والديه في صغره على يد إخوته، وتركه في بئر مظلمة عميقة، وبيع عبدا صغيرا، وألقي في السجن ظلما. لكن كل هذه الأحداث أتاحت له استخلاص دروس أعدته لإنقاذ سكان مصر من مجاعة فادحة. لو لم يتحمل المصاعب التي واجهها لما استطاع إنقاذ ملايين الأرواح. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فالإيمان بهذه الحكم ومن ثم طاعة الله تعالى جزء من إيمان الإنسان. فالإيمان بالله تعالى والحمد له في الرخاء سهل، لكن المحنة الحقيقية تكمن في مواجهة الشدائد مع الاستمرار في طاعته والحمد له. دراسة التعاليم الإسلامية تعين المرء على مقارنة مصاعبه بمن كانوا أحب إلى الله تعالى وتحملوا مصاعب أشد. هذه المقارنة تخفف من مصاعبهم مما يعينهم على الصبر. ويمكن تحقيق ذلك أيضا بملاحظة من يمرون في نفس الفترة بصعوبات أكبر منهم. تمكن التعاليم الإسلامية المرء أيضا من فهم أهمية القدر، وكيف أن كل ما يواجهه في حياته سواء في السراء أو الضراء أمر لا مفر منه، فالشكوى من أمر لا مفر منه لا تثمر خيرا. سيخسر المرء الثواب الذي لا يحصى الذي قد يناله بصبره على المصائب التي لا مفر منها. سورة الزمر الآية 10. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. لذا على الإنسان أن يختار بين مواجهة أمر لا مفر منه بصبر ونيل ثواب لا يحصى، أو مواجهة أمر لا مفر منه بنفاذ صبر وخسارة للثواب الذي كان ينبغي أن يناله. وفي كلتا الحالتين سيواجه الأمر المحتوم، لذا من المنطقي أن يستفيد منه في كلا العالمين. سورة الحديد الآيتان من 22 إلى 23. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تئسوا مما فاتكم. دراسة التعاليم الإسلامية تفهم المرء أيضا أن ما يتمناه في الدنيا ليس بالضرورة هو الأفضل له. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. لكل إنسان أمثلة كثيرة في حياته على هذه الحقيقة.
هناك أشياء كثيرة يرغب فيها الإنسان معتقدا أنها الأفضل له، لكنها سرعان ما تصبح مصدر قلق له. وهناك أشياء كثيرة يكرهها معتقدا أنها سيئة له، لكنها سرعان ما تصبح مصدر خير له. من يدرك هذا سيكون أقل صبرا في مواجهة المواقف التي تتعارض مع رغباته، إذ يدرك أن مواجهة الموقف هي الأفضل له حتى وإن لم يكن ذلك واضحا له. وكما ينقى الذهب بالحرارة، كذلك يكتسب الإنسان قوة نفسية بمواجهة المصاعب. فمن اعتاد حياة هانئة غالبا ما يصاب بانهيارات نفسية عند مواجهة مصاعب عادية حتى لو كانت بسيطة كمشاكل الزواج. ومن خلال الاختبارات يقوي الله تعالى نفسية المسلم ليواجه مصاعب المستقبل بسهولة. كما جاء في الإسلام: الصبر مطلوب في كل الأحوال حتى في الرخاء. ففي الرخاء يجب على الإنسان أن يتحلى بالصبر ليمنع نفسه من إساءة استخدام النعمة التي وهبت له كالصحة الجيدة أو زيادة الراتب. هناك حكم أخرى كثيرة لمواجهة مصاعب الدنيا، وقد نوقشت في التعاليم الإسلامية. لذا من الضروري أن يدرسها المسلمون ويتعلموها ويعملوا بها ليكتسبوا الصبر في كل حال، فينالوا ثوابا لا يحصى في الدنيا والآخرة. على الإنسان أن يتحلى بالصبر في كل حال، كما يتقبل المريض الحكيم نصيحة طبيبه ويعمل بها عالما أنها الأنسب له، حتى لو وصفت له أدوية مرة وحمية غذائية صارمة. الصبر لا يعني الخمول. من جوانب الصبر التعامل مع الموقف ومحاولة إصلاحه وفقا لتعاليم الإسلام. على سبيل المثال، ينبغي للزوجة التي تتعرض للعنف من زوجها أن تتخذ خطوات لحماية نفسها وأطفالها كالانفصال عن زوجها. هذا التصرف لا يتعارض مع الصبر، بينما الخمول لا علاقة له بالصبر ولا بالإسلام. وبالمثل فإن إظهار المشاعر كالبكاء لا يتعارض مع الصبر بأي حال من الأحوال، فقد بكى النبي يعقوب عليه السلام بكاء شديدا حتى أعمى بصره، ومع ذلك لم ينكر عليه الله تعالى. سورة يوسف الآية 84. فتولى عنهم وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن إنه كان كظامئا. هناك أمثلة كثيرة على بكاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم على موقف محزن كموت ابنه إبراهيم رضي الله عنه. وقد ورد ذلك في حديث أبي داود برقم 3126. وإظهار معصية الله تعالى بالقول والفعل ينافي الصبر، وما عدا ذلك فهو جائز وطبيعي كالبكاء والحزن. سورة آل عمران الآية 200. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا. من المهم التنويه إلى وجوب الصبر منذ بداية المصيبة حتى الرحيل. وقد دل على ذلك حديث في صحيح البخاري رقم 1302. الصبر بعد مضي مدة ليس صبرا حقيقيا، بل هو مجرد قبول، وهو أمر طبيعي لدى كل إنسان. يجب على المسلم أن يحافظ على الصبر منذ بداية المصيبة بضبط أقواله وأفعاله حتى لا تظهر عليه علامات نفاذ الصبر، وأن يحافظ على هذا الصبر حتى الرحيل، إذ قد يضيع ثواب الصبر بسهولة إذا نفذ صبره في المستقبل. بالإضافة إلى ذلك، فإن الصبر يعني الثبات على طاعة الله تعالى في كل حال، وذلك بإظهار الشكر في الرخاء، مما يعني استخدام النعم على الوجه الصحيح كما هو مبين في التعاليم الإسلامية، والصبر في الشدة. لذلك لا ينبغي للمرء أن يتعامل مع الإسلام كعباءة يلبسها ويخلعها حسب شهواته. ومن يتصرف بهذه الطريقة فهو يعبد أهوائه فقط، وإن زعم خلاف ذلك. سورة الفرقان الآية 43. أرأيت من اتخذ إلهه هواه. كما ذكرنا سابقا، يجب على المرء أن يكتسب إيمانا راسخا ليعينه على الثبات على طاعة الله تعالى في جميع الأوقات. ويتحقق هذا الإيمان الراسخ بتعلم الأدلة والبراهين الجلية في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم والعمل بها، والتي توضح كيف أن إخلاص طاعة الله تعالى يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. ومن ناحية أخرى، فإن من يجهل تعاليم الإسلام يضعف إيمانه،
فيعصي الله تعالى بسهولة كلما تعارضت رغباته، إذ لا يدرك أن ترك الشهوات واتباع الله تعالى يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. لذلك يجب على المرء أن يكتسب اليقين بالإيمان من خلال تعلم العلم الشرعي والعمل به ليثبت على طاعة الله تعالى في جميع الأوقات. وهذا يتطلب استخدام النعم التي وهبها الله للإنسان على الوجه الصحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية، وهذا سيضمن لهم الحصول على راحة البال في كلا العالمين من خلال الحصول على حالة عقلية وجسدية متوازنة ووضع كل شخص وكل شيء في حياتهم بشكل صحيح. سورة آل عمران الآية 200. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. عندما يختار المرء طريقا مختلفا عن طريق من حوله فإنه يشعر بالسوء تجاه مساره في الحياة، ونتيجة لذلك ينتقدهم على تفانيهم في طاعة الله تعالى. وللأسف غالبا ما يأتي هذا النقد أولا من أقارب المرء. علاوة على ذلك تنتقد عناصر أخرى في المجتمع مثل وسائل التواصل الاجتماعي والأزياء والثقافة من يسعى إلى طاعة الله تعالى، إذ إن انتشار الإسلام يمنعه من الثراء والنفوذ. وتسعى العديد من الصناعات التي ينتقدها الإسلام مثل صناعة الكحول والترفيه جاهدة داخل المجتمع لثني الناس عن اعتناق الإسلام وثني المسلمين عن العمل بتعاليمه لهذا الغرض. وهذا سبب رئيسي لانتشار الدعاية ضد الإسلام على نطاق واسع في وسائل التواصل الاجتماعي والأزياء والثقافة. وأخيراً، كلما سعى المرء للعمل بتعاليم الإسلام التي تتضمن ضبط النفس واستغلال النعم كما وردت في التعاليم الإسلامية، سيشعر من يرغبون في العيش كالحيوانات بإشباع شهواتهم بأن الإسلام والمسلمين يظهرونهم كحيوانات. ونتيجة لذلك سيحاولون ثني الناس عن اعتناق الإسلام والمسلمين عن تطبيق تعاليمه ليتصرفوا مثلهم باتباع حياة حيوانية تشبع شهواتهم. سيستهدف هؤلاء جوانب محددة من الإسلام لثني الآخرين عنه، مثل قواعد اللباس الإسلامي للمرأة. أي شخص عاقل يدرك خطأ انتقاداتهم الواهية والفارغة، فمشكلتهم الوحيدة هي الإسلام وكيف يشجع على ضبط النفس. على سبيل المثال، ينتقدون قواعد اللباس الإسلامي للنساء، لكنهم لا ينتقدون أي قواعد أخرى تشكل جزءاً أساسياً من جوانب المجتمع، مثل الشرطة والجيش وموظفي المستشفيات والمدارس والشركات. إن مشكلتهم الوحيدة هي لباس المرأة الإسلامي دون أي لباس آخر في المجتمع، وهذا يظهر بوضوح ضعف انتقادهم وعدم صحته. في الواقع يصوهم الإسلام والمسلمون كالحيوانات، ولذلك ينتقدون الإسلام بأي وسيلة ممكنة. سورة آل عمران الآية 200. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. ولكن في كل الأحوال يجب على الإنسان أن يثبت على طاعة الله تعالى خالصة، عالما بأنه سيمنحه الطمأنينة التي تحفظه من انتقادات الناس. سورة آل عمران الآية 200. واصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. بينما معصية الله تعالى إرضاء للناس لن تؤدي إلا إلى فقدان راحة البال، إذ سيسيء المرء استخدام النعم التي وهبت له حتما. هذا سيمنعه من تحقيق حالة نفسية وجسدية متوازنة، وسيسيء تقدير كل شيء وكل شخص في حياته. يجب على المرء أن يتذكر دائما أنه كما لا يمكن تحقيق النجاح الدنيوي دون جهاد وتضحية، مثل أن يصبح طبيبا، فلا يمكن تحقيق راحة البال في الدنيا والآخرة دون جهاد وتضحية. لذلك يجب ألا يتبنى المرء موقفا ساذجا يعتقد فيه أن الله تعالى سيمنحه راحة البال لمجرد ادعائه الإيمان به. إن الجهاد في طاعة الله تعالى باستخدام النعم التي وهبت له على النحو الصحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية هو ما يلزمه لتحقيق راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة النحل الآية 97. من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وسورة آل عمران الآية 200. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
يجب أن نتذكر دائما أن النجاح الحقيقي يكمن في راحة البال في الدنيا والآخرة، فهي تعطي كل شيء قيمة. وكما ذكرنا سابقا، لا تنال راحة البال إلا بطاعة الله تعالى بإخلاص، كما هو مبين في التعاليم الإسلامية. هذا يضمن لهم حالة نفسية وجسدية متوازنة، ويضعون كل شيء وكل شخص في مكانه الصحيح في حياتهم، ويستعدون جيدا للحساب يوم القيامة. لذا يجب على الإنسان أن يتقبل التعاليم الإسلامية ويعمل بها لمصلحته الخاصة، حتى لو تعارضت مع رغباته. عليه أن يتصرف كمريض عاقل يقبل نصيحة طبيبه ويعمل بها، عالما أنها الأنسب له، حتى لو وصفت له أدوية مرة وحمية غذائية صارمة. وكما يتمتع هذا المريض العاقل بصحة نفسية وجسدية جيدة، كذلك يتمتع بها من يتقبل التعاليم الإسلامية ويعمل بها. ذلك أن الله تعالى هو الوحيد الذي يملك المعرفة اللازمة لضمان توازن الحالة النفسية والجسدية للإنسان، ووضع كل شيء وكل شخص في حياته على الوجه الصحيح. إن معرفة المجتمع بالحالات النفسية والجسدية للإنسان لن تكفي أبداً لتحقيق هذه النتيجة، على الرغم من جميع الأبحاث التي أجريت، لأنهم لا يستطيعون حل جميع المشكلات التي قد يواجهها الإنسان في حياته، ولا يمكن لنصائحهم أن تجنبه جميع أنواع الضغوط النفسية والجسدية، ولا يمكن لنصائحهم أن تمكنه من وضع كل شيء وكل شخص في حياته على الوجه الصحيح، وذلك بسبب محدودية المعرفة والخبرة وبعد النظر والتحيز. الله تعالى وحده يملك هذه المعرفة، وقد أنزلها على البشرية في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. تتجلى هذه الحقيقة جلية لمن يستخدم ما أنعم الله به عليه من نعم وفق تعاليم الإسلام، ومن لا يستخدمها. مع أن المرضى في أغلب الأحيان لا يفهمون علم الأدوية الموصوفة لهم، ولذلك يثقون ثقة عمياء بطبيبهم، إلا أن الله تعالى يدعو الناس إلى التأمل في تعاليم الإسلام ليقدروا آثارها الإيجابية على حياتهم. فهو لا يتوقع من الناس أن يثقوا ثقة عمياء بتعاليم الإسلام، بل يريد منهم أن يدركوا صدقها من خلال أدلتها الواضحة. لكن هذا يتطلب من المرء أن يتحلى بعقل منفتح وموضوعي عند التعامل مع تعاليم الإسلام. سورة يوسف الآية 108. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. بالإضافة إلى ذلك، فكما أن الله تعالى هو المسيطر على قلوب الناس الروحية، دار الطمأنينة، فهو وحده الذي يقرر من ينالها ومن لا ينالها. سورة النجم الآية 43. وأنه هو الذي أضحك وأبكى. ومن الواضح أن الله تعالى لا يمنح الطمأنينة إلا لمن أحسن استعمال نعمه. سورة آل عمران الآية 200. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. أكثر من 500 كتاب إلكتروني وكتب صوتية ورسوم بيانية وملفات بودكاست ومدونات مجانية متاحة على موقعنا الإلكتروني www.shaibud.com.